صباح الفل، ومعاكم محمد ابو عيسى، واهلا بيكم في فلوج جديد. النهارده انا رايح اجيب اهلي من المطار، وانا هنا واقف في مطار جده، وانا حرفيا مستخبي ورا العمود. يعني انا نفسي اشوفهم قبل هم ما يشوفوني، وحرفيا انا يعني خايف على مبسوط على شعور كتير. فانا هحاول اصور، انا هحاول احط الموبايل في جيبي، بس ما اضمنش ان التصوير هيطلع حلو. ويعني قلبي بيدق. ان شاء الله نتقابلوا دلوقتي على خير. احنا بقالنا سنتين ونص، اكتر من سنتين ونص ما تقابلناش. لحظة صعبة، لحظة صعبة. جم. دور على حد. خلاص كده؟ رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صباح الفل، ومعاكم محمد ابو عيسى، واهلا بيكم في فلوج جديد. النهارده فلوج مش زي اي فلوج، لان النهارده معانا ابو عيسى الكبير، انا بابا. النهارده الحمد لله اتقابلنا بعد حوالي 3 سنين، اتقابلنا في مدينة رسول الله، والحمد لله يعني ربنا قدر لنا ان احنا نتقابل في اجمل مكان في الدنيا. احنا دلوقتي في المدينة عند الحرم. النهارده ان شاء الله هوريكم المدينة كلها وقبر الرسول، وهحاول يعني اوريكم حتت كتير قوي. فقلت النهارده نبدأ الفلوج انا وبابا، وايه طحشني يا بابا والله. انت كمان يا ميد. والنهارده بقى بما انه فلوج مميز، فلازم طبعا يكون في مكان مميز. احنا النهارده زي ما قلت لكم احنا في مدينة رسول الله. ما تنساش تصلي على النبي عليه الصلاة والسلام. وما تنساش تعمل لايك للفيديو وسبسكرايب للقناه، ويلا بينا نبدا الفيديو يا بابا. ايه يا ميد؟ ايه الأخبار؟ عامل ايه؟ اخبارك ايه؟ مش عايزين نبعد عن النوم عشان احنا عندنا النهارده دلوقتي موعد زيارة الروضة الشريفة ان شاء الله، زيارة قبر الرسول والصلاة في الروضة الشريفة. ماشيين هناك ان شاء الله. فالصلاه في الروضه الشريفه يعني كانك بتصلي في الجنه بالظبط. ان شاء الله هنشوف قبر الرسول وقبر عمر رضي الله عنه وقبر ابو بكر. ده المسجد النبوي الشريف اهو زي ما انتم شايفين. الواحد اقسم بالله بيحس براحه وجمال غير طبيعي. هو ماشي كده بيتفرج وبيصلي جوه وداخل يصلي الفجر. يا الله، الواحد مش متخيل الصراحة انه هيعدي تاني قصاد قبر الرسول، قصاد قبر ابو بكر، قصاد قبر عمر، وعند البقيع مكان ما كل الصحابة مدفونين. فالواحد يعني فيه بهجة وراحة نفسية وحاجات يعني الواحد كان محروم منها بطريقة غير طبيعية. انت خلاص بقى مع اشرف الخلق. بس احنا دلوقتي بقى رايحين نصلي الفجر. لا العظيم الحاجات دي كانت وحشاني في المانيا، صوت الاذان ويعني البهجه دي. بس فان شاء الله دلوقتي نصلي الفجر، اوريكم بقى كل حاجه، نتكلموا مع بابا شويه، لانه يعني هو اكتر حد وحشني. بس هو ماما طبعا، فايه هم والله ربنا يخليك لي يا بابا. خليك يا محمد. بس فدلوقتي ان شاء الله نروح مع بعض نصلي الفجر، وبعد كده ايه نشوف هنعملوا ايه. يلا اشوفكم من شويه. احنا كده بقى ان شاء الله مستنيين دورنا عشان ندخل نصلي في الروضه ان شاء الله. السلام عليكم. ايه زيارة الروضة من هنا؟ 10 دقائق ان شاء الله. ماشي، شكرا. الله اكبر الله اكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. حي على الصلاة.
انا دلوقتي رايح ازور اشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يا الله يا الله، في ركعتين كده صلاة في الروضة مع سجدة. يا كريم، انا مش متخيل ان النبي عليه الصلاة والسلام كان بيمشي هنا كده. الواحد السلام عليكم يا رسول الله، السلام عليك يا ابي بكر، السلام عليك يا عمر. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا رسول الله. يا شيخ اللهم صل وسلم. احنا كده صلينا الحمد لله في الروضة الشريفة، ويعني الروضة دي هي جزء من الجنة. ما بين قبري ومنبري روضة من رياض الجنة. بس فالحمد لله يا ماما. دلوقتي الحمد لله رايحين اهو نصلي الجمعة، أول جمعة في المدينة، وبعد كده هنروح المزارات إن شاء الله، مسجد قباء وجبل أحد ايوه ان شاء الله. إن شاء الله. فاكر بقى ايه اخر كلمة قلتها لي واحنا مسافرين؟ مش فاكرها انت، انا فاكرها. إيه انت واحنا مسافرين انت ما وصيتنيش على اي حاجة، ولا بنات ولا خمرة ولا الكلام ده. طارق اللي وصاك. عمو طارق اللي وصاني. أيوة انت قلت لي أنا اللي قال لي طارق. عمو طارق قال لي تعالى وصاني ابن تعالى، ولا بنات ولا خمرة ولا الكلام ده. بس انت قلت لي كلمة واحدة انا فاكرها كويس، بس انت مش فاكرها انا متأكد. إيه هي؟ انت قلت لي زي ما كنت راجل هنا خليك راجل هناك. تمام. لا الحمد لله، ربنا يثبتك على اللي أنت فيه يا رب. يا رب. أهم حاجة في الطاعة الثبات على الطاعة. زي اللي مواظب على صلاة الفجر مثلا، وبعدين ممكن يجي في وقت كسل عنها، وبعدين في حسد على فكرة. أصعب آية في القرآن فتزل قدم بعد ثبوتها. احنا كده هنمشي كده، دي مدخل نساء. ماشي يا ماما. فالحمد لله عشان كده النبي عليه الصلاة والسلام كان بيقول اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلبي على دينك. ايوه. العجز والكسل المقصود منها ايه؟ ان هو الانسان يعجز عن الطاعة او يكسل عن الطاعة. دايما الادعية اللي هي أدعية الصباح والمساء فعلا واقية، لو الإنسان يحافظ عليها دي بتقي الإنسان من كل الأضرار، سواء حسد، سواء حقد، سواء أنت بتقول لي لسه بدري. بص اليوم الجمعة، بص لسه بدري، احنا جايين بدري، لكن بص المسجد عامل ازاي. لذلك انا كنت عايز اجي ايه، انا جيت الساعة 9 وما لقيتش مكانه قدام. انا فكرت الناس هنا على طول يعني يوم الجمعه مفكرها زي مصر، مفكرها زي مصر. الناس بتروح على الاذان. انت الناس هنا قاعده من بعد صلاه الفجر. انت شفتوا احنا كان في ناس جوه ما طلعتش. انا بقى ده بيبقى دورين على فكره. يعني ممكن ندخل نصلي في الدور الثاني. انا ولا مره طلعت صلاه في المسجد النبوي الدور الثاني. شوف الواحد جه زياره للمسجد النبوي كم مره، ولا مره طلعت اصلي في الدور الثاني. ماشي، احنا دلوقتي بقى ندخلوا ان شاء الله ندخلوا المسجد ان شاء الله باذن الله، وايه ونكملوا بقى. اوريكم مسجد قباء وغار حراء، واوريكم حاجات كتيره ان شاء الله بعد الصلاه. بس كان بابا بيقول لي ما صليتش ولا مره فوق، او لقينا قفلوا المسجد تحت، مع ان احنا رايحين يعني بدري حوالي ساعه. بس يعني ايه ما شاء الله ما شاء الله الناس هنا يعني ماليه الدنيا. بس والله العظيم الصلاه فوق حلوه برضه. أشهد أن محمدًا رسول الله. هم عسكروا هنا عند النخل اللي على الشمال هناك، بس ناحيه جوه شويه.
هنشاور لكم عليه دلوقتي، بس الزون السوداني ده بس ياخدوا الدوران ويرجعوا. بصوا يا جماعه، كل ده بقى جبل احد، جبل من الجنه. وده هنا جبل الرماح، هنا اللي كان عليه الرمال سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام قال لهم خليكوا هنا. وهنا انهزمنا بقى لما هم ايه، الرماة شافوا المسلمين بياخدوا الغنائم وكده، راحوا نازلين. وبعد كده انهزمنا بعد ما كنا منتصرين، لما كانت المعركه قدامنا خالد بن الوليد. وبالمناسبه يعني خالد بن الوليد ما خسرش او ما تهزمش في ولا معركه، ولا مع المسلمين ولا ضد المسلمين. الواحد مش متخيل ان النبي عليه الصلاه والسلام كان هنا كده، يعني كان هنا. يا الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ما تنساش تصلي على النبي. جمال وعظمه لا تتخيلها. في ايده اليمين درع، وفي السيف حته مكسوره كسرت. وفي بقر يصبح في اولها ان ايه الدرع ده لايه المدينه ما يطلعش منها، والسيف المكسور في حد من اهل بيته هيقتل، والبقر اللي يصبح ده ايه حد من الصحابه هيقتلوا، وما رضاش يقول لحد. فشور على الصحابه قالوا له لا نطلع، يقول لهم انا ارى ان احنا نقعد، قالوا لا نطلع. المهم دخل لبس الحرب. النبي صلى الله عليه وسلم من هنا اول ما شاف احد قال جبل احد يحبنا ونحبه. وبعدين قال اين عبد الله ابن جبير؟ قال له انا يا رسول الله موجود. قال له هتاخد 50 من الصحابه وهتقفوا على الجبل ده. بصوا منظر الغروب عامل ازاي، حاجه يعني كأن ضوء طالع من ورا السحاب. دلوقتي رايحين نسلم على الصحابه اللي قتلوا، وبعد كده نتكل على الله عشان نلحق صلاه المغرب ان شاء الله. هنا كده مدفون الصحابة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أنتم السابقون ونحن اللاحقون. ريحة المسك تفوح حرفيا يعني. إن شاء الله ربنا يجعلنا معاهم إن شاء الله في الجنة. بس يا جماعة وكده إن شاء الله دي آخر لحظات لينا في مدينة رسول الله، وكده يبقى نودع المدينة إن شاء الله، وإن شاء الله نجيلها تاني على خير. أحرمنا متجهين دلوقتي لمكة. بس ففي نهاية الفيديو ما تنساش تصلي على النبي. سبحانك اللهم وبحمدك لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. كان معكم محمد ابو عيسى MA.